أنا حاسة بالذنب قوي، بس أنت اللي استفزتني ما تنكرش. مش فارقة خلاص. لا فارقة، أنا مش عارفة مالي، بقيت بتعصب في الشغل على طول، بنفجر في ثانية. لا ما هو باين. خلاص بقى ما تزعلش. ممكن؟ آه طبعاً ممكن، هدوس على زرار حالاً ومش هزعل، تحت أمرك. أنت بقاش رخم بقى يا حازم، هصالحك بكرة في الشغل. أنا مش جاي الشغل. لو ما جيتش بكرة أنا كمان مش هاجي. أنا مش جاي الشركة خالص يا مسك، مش داخلها تاني. طب خد بس نفس كده واهدى، وعلى بكرة الصبح تبقى رقت وفكرت. مش أنت اللي علمتني زمان إن الوقت بيحل كل المشاكل؟ مش أنت اللي فهمتني إن الزمن بيغير الأفكار والناس والقلوب، بيشقلب الأحوال؟ الزمن يا حازم بينسي الوجع والحزن، بيملى الدنيا فرحة وسعادة، بيدفن حاجات قديمة وبينفخ الروح في حاجات جديدة. التجربة أثبتت لي إن عندك حق. تخيل لما برجع أبص على نفسي زمان أستغرب قوي، مين دي؟ كانت بتعمل كده إزاي؟ إزاي بجد كانت مستحملة نفسها وهي كده؟ مسك مسك عايزة تقول إيه؟ عايزة أقولك لو مش هتيجي الصبح براحتك، بس أنا هشوفك بكرة. نسك ده مش طلب يا حازم، أنا هشوفك بكرة وهنصفي كل اللي بيننا وهنفتح صفحة جديدة كمان. ها قلت إيه؟ فين؟ عندي في البيت لوحدنا، أنا وإنت بس. مسك يا مسك، انت رايحه فين يا مسك؟ استني بس. اوعى ايدك، مالكش دعوه بيا خالص. انا اللي غلطانه، انا اللي عملت في نفسي كده. عملتي في نفسك ايه بس؟ ايه الكلام الاوفر ده؟ هو ايه اللي حصل؟ يا سلام، استهبل كمان، واحد تاني هو اللي كان معايا جوه مش كده؟ ما حصلش حاجه عشان ده كله. لا حصل، حصل ونص. انت فاكر نفسك ايه انت عشان تقعد تسبل لي وتنحنح لي وتبوسني اول مره نخرج فيها مع بعض؟ ابوسك؟ اولا انا بوست ايدك، ايدك بس. ثانيا دي مش أول مرة نخرج مع بعض. يا سلام، تاني مرة فرقت قوي يعني؟ أنت فاكر إيه؟ فاكر إنك خارج مع واحدة من الشارع؟ خالص والله العظيم، أنا بس حسيت إني عايز أعمل كده فعملت، يعني ما جاش في بالي كل اللي أنت بتقوليه ده. لا ده مش مبرر على فكرة. طيب، بما إن الليلة باظت والفضيحة حصلت، إسماعيلة وصلت البيت زي ما جبتك لحد هنا. إيه؟ ما هو مش أمان تاخدي تاكسي لوحدك في وقت متأخر زي ده. وأمان معاك أنت؟ يا مسك ما تكبريش الموضوع، هتركبي جنبي وتقعدي بعيد ومش همسك إيدك ولا أبص لك حتى، كويس كده؟ لا مش كويس. معلش يا مسك، سوري، انا قصدي كنت مسافر بره بقالي سنتين، فالظاهر نسيت ناس. انا بتعمل تاني؟ هنبرر تاني؟ لا لا خالص، مش هنبرر، مش هنبرر. اتفضلي يا ست هاني. ما تهزرش لو سمحت. حاضر، مش ههزر، هقفل بقي خالص اهو.